واحد السلام عليكم. غبورات هادي وحق الله الا غبورات، مده ما درتش شي فيديو la page. كنتمنى تكونوا هانيين بخير على ما يرام. الله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامة ان شاء الله. مع العلم كتعرفوا بزاف الناس ما يكونوش معيدين نظرا لهاد هادشي اللي وقع في المغرب ديال الشناقه. المهم راكم عارفين كلشي وصافي. الله يدير شي تاويل ديال الخير، وخصوصا الناس اللي ما عيدوش مساكن، الله يعوض هاد الفرحة هادي بما احسن ان شاء الله. ربي راه كبير. وهذا ما كان. صراحة اثروا فيا بزاف ديال الفيديوهات في ديال الجرائد الالكترونيه، منهم الشوف تي في، هيسبريس، وزيد وزيد. صراحة الناس ما يستاهلوش، surtout بحال المغاربة نستحقوا كل واحد يكون عنده الحولي ديالو، يكون بخير ويفرح وليداتو وما يهش الكريدي الحولي. ولكن للاسف كنظن ان بزاف المغاربة ما كانوش ياخذوا الحولي شهر، شهر ونص قبل، تيوليو ماشي الكسابه، الشناقه، كيمشيو ويستوردوا الحواله. كانت في الاول غير السوق الاسبانية اللي مفتوحه، مني ولا الطلب ولا بنادم كيشري بزاف الحولي، زادوا رومانيا، وهكا الثمن طلع والرحبه ما كانتش مقننه مزيان. توقف السلطات، توقف زعما على الاثمنه وعلى بزاف ديال المسائل. للاسف كنتمنى هادشي ما يعاودش يوقع. كنتمنى وكنتمناو كاملين، حيت vraiment هادشي كيقصح بزاف. وتحياتي لكم وعيد الاضحى مبارك سعيد. الله يدخل عليكم الصحة والسلامة والرزق وطول العمر وبكل المتمنيات ان شاء الله.